سؤال إلى جميع عشاق تربية الحمام ومحترفي هذا المجال. أمامكم الآن زوج من الحمام يتميز بشكل رائع ولون لافت للنظر، وهو من السلالات التي تثير اهتمام المربين بسبب شكلها الفريد وطريقة وقفتها المميزة. ولنختبر معا معرفتكم بهذا العالم الجميل. ما اسم سلالة هذا الحمام؟ إليكم الخيارات: 1. حمام بدجي. 2. حمام هومر. 3. الحمام الألماني المرقق. 4. حمام كارير. 5. حمام الشقباظ. اكتبوا إجاباتكم في التعليقات